بريز دو كورون. دابا غادي ندوزو لاخر موديل عندنا اللي هو الموديل 13 انستالاسيون اي انتروتيان دي انستالاسيون ا تري باز طونسيون. كيف ما كنعرفوا بلي لو ريزو الكتريك كيتكون ليا من ثلاثه ديال لي تيب ديال لي ريزو. عندنا لو ريزو هوت طونسيون، وعندنا لا ريزو باز طونسيون، وعندنا لو ريزو تري باز طونسيون اللي هو غنركزوا عليه في هذا الموديل ديالنا. هاد لو ريزو هوت طونسيون، لا هوت طونسيون اون فوا كنفوت 1000 فولت في الكورون التيرناتيف وكنفوت 1500 فولت في الكورون كونتيني، فكنكون داخله في لا هوت طونسيون. هاد لا هوت طونسيون كاينين فيه دو تيب، عندنا لا هوت طونسيون ا و لا هوت طونسيون بي. لا هوت طونسيون ا كيكون ما بين 1000 و 50000 فولت في الكورون التيرناتيف، وما بين 1500 فولت و 75000 فولت في الكورون كونتيني. و اون فوا كنفوت 50000 في الكورون التيرناتيف و 75000 في الكورون كونتيني، فكنكون داخله في لا هوت طونسيون بي. كاينه عندي لو ريزو لو تيب لا باز طونسيون، وتا هو كيتقسم لي على جوج. لا باز طونسيون ا كيكون ما بين 50 و 500 فولت في الكورون التيرناتيف، وما بين 120 فولت و 750 فولت في الكورون كونتيني. وكيكون لا باز طونسيون بي ما بين 500 فولت في الكورون التيرناتيف، ما بين 500 و 1000 فولت في الكورون التيرناتيف، وما بين 700 و 1500 فولت في الكورون كونتيني. بقى لينا لا تري باز طونسيون اللي كيكون صغر من او يساوي 50 فولت، يعني ما بين 0 و 50 فولت في الكورون التيرناتيف، وما بين 0 و 120 فولت في الكورون كونتيني. هاد لا هوت طونسيون لا باز طونسيون اي لا تري باز طونسيون كيتسماو دي دومين دانستالاسيون. لو دومين دانستالاسيون نيميرو 1 فهو لا تري باز طونسيون. لا تري باز طونسيون كاينين فيها ثلاثه الانواع، كاين لا تري باز طونسيون دو سيكوريتي، ولا تري باز طونسيون دو بروتيكسيون، ولا تري باز طونسيون دو فونكسيونمون. لا تري باز طونسيون دو سيكوريتي كتكون هذه هي الشيما ديال لا تري باز طونسيون ديال دو سيكوريتي، اولا كتسمى سيباري، كنقولوا دو سيكوريتي اولا سيباري. وهاد لانستالاسيون كتميز بان لي بارتي اكتيف كلهم ديال لا باز طونسيون سون سيباري على لي بارتي اكتيف ديال لا تري باز طونسيون، كيكونوا سيبارين باغ واحد لي زونون دوبل اولا رونفورسي، كيكون هاد لي زونون كيكون شويه رونفورسي. ولا بارتي اكتيف ديال لا تري باز طونسيون ما كتكون لي حتى لشي لا ميز على تير، يعني ما كتكونش عندها ان ميز على تير نهائيا. ملي كيوقع عندي باغ اكزومبل واحد لو ديفو الاولاني، هاد لانستالاسيون ما كتغياجيش كاع بحال اللي ما كتشوفوش حتى لا دوزيام ديفو. عاده لا بوبين لا دوزيام ديفو لا بوبين، هاد لا بوبين كتبقى عندي كتبقى اليمونتيا اون بيرمانون، يعني كتبقى اليمونتي، يعني بحال اللي كنجي وكنورك على هاد لو بوطون مارش وكتبقى لا بوبين عندي اليمونتي. لي زانكونفينيون ديال هاد لانستالاسيون هي اننا ما نقدروش نديروها في لي ماشين اللي هما يا دونجورو، يعني لي ماشين اللي عندهم شي حاجه خطيره ما كنقدروش نديرو هاد لا تري باز طونسيون اس. نجيو لا تري باز طونسيون بي. لا تري باز طونسيون بي لا ميم شوز، كتكون لا بارتي active ديال لا باز طونسيون et les isolé à la partie active ديال لا باز طونسيون. مي هادي كتكون عندي لا بارتي ديال لا تري باز طونسيون كتكون ريليي à la terre، يعني كتكون واحد لا ريميز à la terre au niveau ديال لا بارتي ديال لا باز لا تري باز طونسيون اللي كاينه. هاد لانستالاسيون اشنو فيها؟ ان اول ديفو كيوقع عندي كتغياجي عندي لانستالاسيون ديالي، يعني اول دونجي عندي كيبان، يعني كتكون عندي واحد لا رياكسيون في لانستالاسيون ديالي. وهاد لانستالاسيون كنقدروا نديروها لي ماشين اللي هما يا دونجورو. بقات لينا لا ديرنيير تيب ديال لا تري باز طونسيون اللي هي دو فونكسيونمون. هذه كتكون عندي باغ ان اوتو ترانسفورماتور، يعني هنايا الا رديتو البال كان عندنا دي ترانسفورماتور افيك دي زولون، هنايا عندنا ان اوتو ترانسفورماتور. هاد لوطو ترانسفورماتور باش كنقدر انني ناخذ لو ريغلاج ديالي ديال لا طونسيون. هنايا اشنو كيوقع لي اشنو كيوقع
كيكون عندي la partie très basse tension elle est reliée avec la terre. Elle est reliée avec la terre. وهنايا هاد لا رياكسيون ديال اول ديفو كيكون عندي اوتوماتيكمون كيديكلونشي ليا لو ديفيرونسيال. اون فوا كيكون عندي ان ديفو صغير كيكون عندي هاد لو سميتها كيديكلونشي ليا هاد لو ديفيرونسيال. دابا نشوفوا لي تيب هاد لو طابلو كيبين ليا لي تيب ديال لي سورس. امتى كتكون عندي سيباراسيون امتى ما كتكونش عندي امتى نقدر نديرها وامتى ما نقدرش نديرها. وغادي نشوفوا ناخذ اكزامبل ديال لا تري باس طونسيون اس. لا تري باس طونسيون اس اشنو كيكون عندي لا سورس كيكون يا اما ان ترانسفورماتور دو سيكوريتي اولا كيكون ان بيل اولا كيكون ان اكيميلاتور اولا ان موتور جينيراتور. هادو كلهم كنقدر انني ندير بهم هذيك لاليمونطاسيون ديال لا تري باس طونسيون سوا اس اولا بي. بالنسبه لا سيباراسيون اونتر لا بارتي اكتيف ديال ما بين لا باس طونسيون اي لا تري باس طونسيون كتكون عندي ان سيباراسيون كيف ما شفنا هنايا كاينه عندي لا سيباراسيون في لا تري باس طونسيون بي وكتكون عندي لا سيباراسيون في لا تري باس طونسيون اس. مي في لا تري باس طونسيون اف ما عنديش ان سيباراسيون. هايا ايكيفالون ا ايزولون ايزولون برينسيبال يعني ما عنديش ان سيباراسيون ما بين لي دو بارتي اكتيف. كاينه الماتيريال اللي نقدر انني نيتيليزيه مع لي زوتر سيركوي فلي كونديكتور دوفيان اتر دو بريفيرونس سيباري يعني كل كونديكتور كيكون بوحديتو ا لوتر. هنايا هنا سون بريسكريبسيون يعني ما عندناش مشكل انهم يكونوا سيباري اولا ما يكونوش سيباري يعني نقدروا نديروا واحد لو كابل فيه اونسومبل ديال لي كونديكتور ديالي. بالنسبه لا ليزون على تير في لا بارتي ديال لا تري باس طونسيون اس il est interdit نديروها على تير. في لا بارتي تري باس طونسيون بي نقدروا نديروا لا ميز على تير وفي لا ميم شوز بالنسبه لا بارتي تري باس طونسيون اف. بقات عندنا لا سيكسيونمون دو بروتيكسيون كونتر لو كور سيركوي. تو لي كونديكتور اكتيف اي كونديكتور اكتيف كنديروا ليه كتكون عنده ان سيكسيونمون اي بروتيكسيون كونتر لو كور سيركوي. لي ديسبوزيتيف دو بروتيكسيون كونتر لو كونتاكت انديريكت هنايا كنقدروا نشوفوها واش غادا ترياجي لينا اونتر لو كونتاكت اون ديريكت. عندنا لا بارتي لا تري باس طونسيون اس اي لا تري باس طونسيون بي ما كتعطيناش واحد لا بروتيكسيون كونتر لو كونتاكت انديريكت مي ما كنديروش واحد لو ديسبوزيتيف يعني ما كنديروش شي ديجونكتور اولا شي حاجه اللي غادا دير لنا لا بروتيكسيون كونتر لو كونتاكت انديريكت. مي باغ كونتر في لا تري باس طونسيون اف كيكون عندنا ان ديجونكتور اللي هو ديفيرونسيال. لا بروتيكسيون كونتر لو كونتاكت ديريكت هنايا اشنو عندنا اكزيجونس سي la tension elle est supérieure à 25 volts en courant alternatif ou 60 volts en courant à continu. هذه بالنسبة لا très basse tension S. Exigence sauf si les matériels électriques sont à l'intérieur d'une zone et la tension à 25 volts en courant alternatif et 60 volts en courant continu. هنايا بالنسبه للكورون التيرناتيف والكورون كونتيني هنايا كتكون اكزيجي خصني نديرها الا كان عندي لا طونسيون سوبيريور ا 25 او ا 60 بالنسبه للكورون ا 25 في الكورون التيرناتيف اي ا 60 بالنسبه للكورون كونتيني. هنايا الا كتكون عندي الا كان داخله لواحد لا زون اللي هي ال او بي. بالنسبه لا تري باس طونسيون اف فهي اوبليجي ما خاصني نديرها كيلكو سوا لا طونسيون كيف ما كان لا طونسيون خاصني ضروري ان ديسبوزيتيف اللي كيكون دو بروتيكسيون كونتر لو كونتاكت ديريكت. بالنسبه لا ليزون على تير بالنسبه لي ريسيبتور اللي غادي نبرونشيهم في هاد لانستالاسيون فهو انتردي بالنسبه لا تري باس طونسيون اس او بي و اوبليجي بالنسبه لا تري باس طونسيون F. نجيو